yummy، ما شاء الله ما شاء الله. هي اسمها العيس. شوف أطيب شي ناكل من الصينية أصلا. أول شي حطيت لحمة، بصل وملح وفلفل وأوريجانو، وحطيت chili sauce ومعجون طماطم وشوية مي. رح اتركهم شوي يغلوا لحتى يتسبكوا شوي مع بعض. رح تحتهم. حطيت مي ملح ومعكرونة عم بسلقها، وهون شوية زبدة وزيت وطحين. رح اقلبهم شوي، بعدين بحط الحليب والكريمة. فلفل أبيض، حط رشة جوز الطيب، رشة لا تكتروا، حط ملح. حطني أقلب لحتى يتقل الخليط. هيك صار عندي البشاميل جاهز، والمعكرونة قربت تصير كمان. صوص اللحمة صار جاهز، باقي نطبق. هلا بدي احط طبقة اللحمة. وهلا رح احط اخر شي طبقة البشاميل. ان شاء الله شايفين شلون صار كتير. oops، شو حبيبي، شو ماما، شو فهودي. وطبقة جبنة ومندخلها على الفرن لتتحمر وتطلع بتجنن. يعني تفضلوا تغدوا معنا. صار وقت انه ندوق. خلصت والريحة فايحة بالبيت ما شاء الله.